بسم الله الرحمن الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وكان الله بكل شيء عليما ما وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله
إن